السلام عليكم. لو سمحتوا اكبسوا سبسكرايب واكبسوا الجرس التنبيه لكل فيديو جديد، وشارك الفيديوهات والقناة مع أصحابكم. احتاج دعمكم. شكرا. وعلى طربوشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بعرف، أنا والله آسف، سامحوني. شوف، على طربوشي وعلى طربوشي الصغير، على طربوشي صغير كمان. أنا آسف. طربوشتين هسه. أول إشي، كيف حالكم؟ إن شاء الله كلكم تمام كويسين. رجعت بعد شهر وهيني رجعت لكم ومع الغرفة الجديدة الحمد لله. لو أنتم بتتذكروا قبل يعني آخر شهر كنت يعني بغير الغرفة. شوف، هاي الأكبر سبب اللي أنا ما كنت على اليوتيوب. سامحوني شباب، والله آسف. بس هسه رجعنا وأنا كتير متحمس عشان بدي أشوفكم. والله مشتاق لكم كتير. إن شاء الله يعني أنتوا بتحبوا الغرفة. حطنا كتير وقت للغرفة هاي، وهسه الحمد لله بدي استعملها وبدي أرجع عليكم على القناة العربي المكسر الحلو. والله مشتاق لكم، وعشان أنا طولت عليكم وتركتكم للآخر شيء. إن شاء الله لسه في ناس، الله اعلم. انا بحس انه بجوز ما فيش ناس، بجوز انتوا كلكم تركتوني وانا هسه بحكي بس ابوي لحاله. بجوز متابع واحد او خلص مع الحكي. سامحوني شباب، صلوا على النبي. اليوم عشان انا طولت عليكم بدي اعمل مقطع مش خاص. الاخر مرة انا حكيت خاص. مقطع مميز كتير مهم قصدي اليوم، وعندي ضيوفين كتير مهمين. اوكي خلينا نجيبهم. استنوا. اوكي شباب، يلا. عندي ضيوف كتير مميز معي اليوم. يا ابتي وينك؟ موجود، انا على جنبك هيني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. والله يا ابتي انا كنت تركت هاي القناة للاخر شهر عشان كنت كتير مشغول مع الغرفة هاي وراي والاجتماعات بالفيس وكل اشي. بس انا فكرت يعني لو انا بدي ارجع على القناة لازم اجيب يعني الاهم ناس معي، وانا بعرف كل المتابعين بيحبوك كتير. تفضل. ثانك يو فور كامينج باك يعني قصدي. ولا على طربوشي بدك احكي لهم اشي يعني بعد الاخر مقطع معك؟ لا، انبسطت اخر مره لما حكيت معهم. انا انبسطت وان شاء الله انبسطوا هم معي، ويعني مثل ما تقول انا مشتاق لهم جميعهم. ان شاء الله قريبا من نروح نزورهم. بدنا نعلن اشي الكم، يعني هذا بس الكم عشان احنا بنحبكم كتير. لو الله بقدرنا ان شاء الله انا وابوي بدنا ننزل على سعودية او على دبي، الله اعلم لسه بدنا نشوف. بس بعد رمضان بدنا نزوركم ان شاء الله، وان شاء الله نعمل اجتماع معكم. بعرفش لسه، بس هسه الخطة موجودة هسه ان شاء الله باذنه تعالى. بنشوفكم بعد رمضان ان شاء الله. بس يا ابتي قبل احنا بنبلش مع المقطع هاي، عندنا كمان ضيوف هي كتير مهمة زي ابوي. مين الضيوف الثانية يا ابتي؟ ضيفة الفيديو اليوم بتكون زوجتي ام يوسف. السلام عليكم يا امي. عليكم السلام. السلام عليكم يا everybody هناك في العربي تبعي ما هو منيح على فكرة. طب بدنا ندخل بالقصة وقصة ابوي وقصتنا يعني كلنا. بس يعني اول شيء يعني هذا امي يا ناس، ادعوا لها وادعوا لابوي كمان، وان شاء الله يعني هذول اهلي. وانا كتير متحمس عشان بدي اسجل مقطع معهم. السلام عليكم يا امي وابوي، كيف حالكم؟ الحمد لله مشتاقين يا الله يسعد وجهك وخلينا اياه وجهك. على طربوش يا امي وعلى طربوش يوسف الصغير واحنا بنحبه ان شاء الله. انتوا يعني ان شاء الله بدي اشوفكم بكره صح؟ اهلا وسهلا. واول شيء بدي اعمل بكره جايين ناكل مع بعض ان شاء الله. بدنا نعمل لك باربيكيو ان شاء الله. بدي اول شيء بدي ابوس رجلكم واحط رجلكم على طربوشي. لا اكيد لا. اوكي استغفر الله. خلينا ندخل بالموضوع تبع امي. لو انتم ما شفتوا المقطع الثاني روح تفرجوا بعد هاي عن قصة أبوي وحياته وكل إشي وقصتنا. عملنا مقطع قبل شهر ونص إشي هيك، وبنحطه بالديسكريبشن إن شاء الله. بس هسه أبوي وأمي ما بيعرفوا شو بدي أعمل معهم. أول إشي بدنا نبلش بأسئلة منكم لأمي. أول إشي أمي، في مرة بحياتك إنه أنت عصبتي علي أو أنا تعبتك لما أنا كنت صغير لهسه يعني؟ أكيد في قصص من الناس. مش عمرك زعلتني الله يرضى عليك. You're always شاطر، بس بكت تتعبني. كيف؟ يعني بكت من حتى وانت صغير اسم الله عليك بكت دائما تعرف انك بدك تدير بالك على اغراضك، دائما تفكر للمستقبل. يعني like you're always 10 days ahead like دائما بفكر بالمستقبل مش هسه. دائما بتفكر بدك هاي الشغله شو بدي اسويها، يعني بدك بتحط شيء في راسك بدك تجيبه. لما احنا نقول لك لا مثلا يعني فيش معنى مصاري ولا شيء، انت بتفكر في الحل، شو بدك تحلها شو بدك تسويها. مثلا لما بكيت صغير
فكنا نسوي لك حفلات عيد فضحتينا ميلاد. يا امي، فضحتينا. بس بضحك بقيت تلعب بهاي البيسبول. يا بس موجودة في أمريكا لعبة بتخزي. يوسف بقيت متولع انت في هاي اللعبه كثير. كل ما بدك شيء كان يمكن غالي، انت عارفك عن اولادك كثار وما شاء الله يعني مكان شغل. بقول لك يوسف مش هاي السنه بشتري لك اياها، السنه الجايه نستنى شوي لبعد عيد ميلادك بنشتري لك اياه. عيد ميلادك بقى يوم من هالايام، بقى عيد ميلادك في شهر 6. منك لحالك اخترت انك بدك تسوي حفله في شهر 3. بدك تعزم كل اصحابك يعني في شهر 6 كنت لهم رايحين على السفيه، بك المدرسه فيش مدرسه في اخر 6. فيوسف قال لا انا بدي اجيب الهديه هسه. كنت بعيش مصاري اشتري لك الهديه، بقول لا انا هسه بدي اجيبهم وبدي كلهم اللي بدي يجي عندنا نطعمهم بيتزا ومنيمهم عندنا بنسليهم وبدي كلهم بس جيبوا معكم مصاري. بديش هدايا. هذا الشيء يعني فير عادل. بس ما شاء الله عنك لميت مصاري اني اشتريت البات العصايه اللي بدك اياها، كانت حقها $300 بقى. ولا والله فضحتينا شويه يا امي، الله يسعدك. بس صح يعني هذا بامريكا هذا كتير يعني عادي، لما الاولاد صغار عندهم عيد ميلادهم بيعملوا حفله ويجيبوا اصحابهم واصحابهم بيعطيهم هديات ولا مصاري او شيء هيك. سو انا الحمد لله اخذت الفرصه واستغفر شو بدي اعمل، عملت الحفله بجوز بدري يعني 3 شهور، بس شو المشكله يعني. وطلبت مصاري. بس ولد صغير كيف فكرت فيها وحليتها منك لحالك يعني جد I was so proud of you. الحمد لله كنت افكر بالبزنس. دائما عقلك شغال الحمد لله زبطنا المصاري وجبنا لهالاعصاب. بدأت بك دائما بدك تلعب بيسبول، بك دائما بده يلعب بيسبول وبراكتس، بك ياخذني وخليني يضرب الطابات ونفكر شاد نروح نجيب له الطابات وهو واقف مطرحه نزت له اياه يضربهن واحنا نروح استغفر الله. كنت حمار انا استغفر الله لما كنت ولد صغير. بس ما كنا نقول الله يطولك يا روح. ليش بسألك عمنا كل صغير وعزيز علينا. انا الاصغر واحد بالعيله، سو انا يعني الحمد لله امي وابوي عطاء كثير الحمد لله. انت بسموك بالعربي كريد العيش. اوكي، وهاي عندي اخر سؤال. بعد هذا السؤال بدنا نبلش بالقصه الحب تبع امي وابوي تبع زواجهم. بدنا نخلي امي تحكي هسه ابوي عشان احنا حكينا بالاخر مقطع، بس قبل هي بتحكي لنا القصه. بدي اسالك، لما انت كنت شاب وبدك تجوزها اعطينا القصه من راسك يا ابوي. لما انت شفتها وكنت بدك اطلبها يعني من البدايه شو كيف تعرفت عليها وهيك؟ ولا تعرفت ولا بعرفها ولا سمعت عنها في الاخبار، بس وديت امي. نسيت عليك. remember I came to the gate. لما شفتها لما اجت عزمت علينا مشان خطبه اخوها شفتها. الحمد لله تحجبت ويوسف كان عمره بجوز 3-4 سنين. سو ابوي انت شفتها وشعرها ما شاء الله. وطبعا بقريتك كان يلبسوا الحجاب ولا ما يلبسوا الحجاب وكانوا حاولوا يفسدوا علينا. شو صار؟ انت شفتها على الباب تبع انا وقعت في الحب. وقعت بالحب من اول نظره. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وهي وقعت في الضحك بتقول لك. استغفر الله يا امي. خلص خلينا نشوف من عيون امي القصة من عيونك شو صار. انت كنت مولودة بفلسطين صح؟ بعد هيك شو يعني كمل معك القصة لو سمحتي. الله يسعدك. انت لما انولدت في فلسطين ولما بقى 2 طلعنا انا ابوي بقى عايش في فنزويلا الله يرحمه في كاراكاس فنزويلا الله يرحمه تعيش الله يرحمه. وسحبني انا وامي واخوتي وخواتي ورحنا على فنزويلا. عشنا هناك بجو 7 سنين. بعدين في ال75 جينا هنا على كاليفورنيا. استني يا امي، انت بتعرفي اسبانيولي؟ un poquito no mucho. لا بتحكي اسبانيولي كويس. امي بتحكي انجليزي واسبانيولي وعربي ما شاء الله. بس في راسي احسن من على لساني. يعني انا زيك، انا بالعربي يعني صعب لما واحد بده يحكي، بس براسي انا كمان عندي العربي. ما شاء الله عليك ما شاء الله عليك. تعلمت منكم اثنين. يلا تفضلي. اسف. فجينا على كاليفورنيا ومن ال75 لهسه واحنا هان. لما جيت هان بقى عمري 9 سنين. 9 سنين ما شاء الله. وانت عيشة طول حياتك هون يعني بعد هذا الايام. هاي بلدي بالنسبه لي. هاي اللي يعني طبعا احنا فلسطينيين وبلدنا احنا عرب اصلنا، بس يعني انا ربيت هون سو هذا بشر لايك اني يعني امي زي انا يعني امريكي فلسطينيه بس امريكيه كمان.
ابوي هاي هو يعني اجى على امريكا لما عمره كان شو ابوي 24. 24 زي انا هسه انا 24 تخيلوا لو انا يعني عيشت طول حياتي بفلسطين وجيت والله That's crazy. لما واحد بفكر هيك يعني لما أنا بحط حالي بقندرتك لا مطرحك مش قادر أفهم. ما شاء الله عليكم. الله يخلينا إياكم أنا وإخواني، وإنتوا ما شاء الله عملتوا كثير بحياتكم وأعطانا يعني كثير فرص استغفر الله حمار أنا. بس يلا العربي تبعي زي العربي تبعك سويت اوكي من سلبك مش تسميش. امي تحكي عربي 85% مثل ابوك بيحكي انجليزي مكسره يعني شوي الحمد لله. بدي احكي هسه اعطونا المعلومات اللي يعني مهم. هسه استنوا انا امي وابوي ما شاء الله عنهم يعني قبل اسبوع كانت عيد الزواج ما شاء الله يطول بعمركم وزواجهم ان شاء الله للقبر بعد يعني كمان 100 سنة إن شاء الله. بس 35 سنة صح؟ ما شاء الله تكبير الله أكبر ما شاء الله. عشان هيك يا ناس أنا بدي اسمع منهم قصة الحب. وبعدنا بنحب بعض لحد الآن مثل ما تجوزنا امبارح يعني. بس القصة ما كانتش حب. It was not love at first sight مثل ما بيقولوا. القصة مش يعني arrange مش غصب عنهم بس يعني مش زي العادات والتقاليد زي زمان مش مثل هسه الناس تعرف بعض. خلينا عشان زي ما حكينا امي كانت تعيش هون بامريكا وهي سفرت على فلسطين وعرفت على ابوي. وخلينا نسمع القصه منك يا امي عشان انت العروس. اللي صار يعني روحت في 85 بقيت في السفيه روحت على البلاد. من ابوي الله يرحمه ما بكى بده نتجوز حدا من امريكا. لو انهم عرب كان لا لازم تتجوزي من البلاد نعرف شو اصلهم وفصلهم وهيك يعني نتعرف. قلت اوكي بقيت جاهله. قلت اوكي كان عمري 19 سنه سبحان الله. يعني بكيت يعني رديت على ابوي. والله يا امي شكلك لسه زي عمرك هيك. يا الله يسلمك. ابوي وامي ما شاء الله. انا اسف ما بدي يعني خرب القصه بس لما انا رحت على فلسطين مع امي وابوي والله لو انتم بتشوفوا وجه ابوي ما شاء الله ووجه اصحابه بنفس العمر والله شكلهم اختيارين يعني استغفر الله. بس بدي احكي الحق يعني ابوي شكلك شاب لسه الحمد لله. بوجودك زي سيدي الله يرحمه. خطبنا كان ابوي الله يرحمه وهو صغير عنه كنا من نفس البلد كان يعرف ابوه لجوزي. بكوا أصحابهم صغار وسبحان الله شفنا بعض صار نصيب الحمد لله. هذا مش القصة. أنا سمعت يا أمي ما بدك تحكي عن يعني شو صار من أول يعني لما الحمد لله هسه عندكم 35 سنة وراكم ولسه متجوزين ما شاء الله وعندكم 4 أولاد. يا خلص بدك الحقيقة هسه معناته بدي اسمع من امي زي انا بسمع بالحقيقة. يا امي انت بتحكي لي يعني بالبداية ما بدك يعني. لا انا بصراحة اول مرة شفته عم ابوي الله يرحمه قال لي عنه قال في واحد في البلد بعرفه وبدي اشوف فيه. اول مرة شفته روح اخوي معي يوم رحنا خلينا نسوي حفلة لاخوي خطب. فمن اللي عارف البلاد بنروح ندق على الابواب نعزمهم معزيمه يعني باللسان بالحقيقه مش يعني على كروت. هذا من زمان قبل 35 سنه 40 سنه. anyway رحت على دار عمي الله يرحمهم. فرحت وشفته قاعد على الدرج لابس لي دشداشه بيضة ما شاء الله. بس بالنسبه لي جاي من امريكا طبعا هذا بقى شيء غريب مش جميل. بيني وبين حالي قلت مستحيل. انت كنت متعوده يعني البدله الجرافي والبلاطين يعني مش فيش لبس هنا في امريكا هيك لابسين مش اسلام. وبعدين مره شفته في الشارع فكان يمشي وحط ايده في ايد واحد من اصحابه ماسكين ايدين بعض. بس هاي عادات عندهم هناك العادة. استغفر الله. انا بالنسبه انا والله ما فهمت. هسه فهمت. انت شفتي ابوي كان يمسك ايد يعني صاحبه ماسك ايد صاحبه في الشارع بكسره. هون يعني بامريكا ما بصير هيك يعني اكيد. الحمد لله ابوي حجت استغفر الله. يلا تكملي. حج اسف. فحجت عليها اول شيء كنت مش مستحيل. وسبحان الله خلص اجى يوم من هالايام اجى هو يطلبني وقعدنا انا في الغرفه من حالنا شوي 5 دقائق. وبصراحه ما عجبني كثير. شفت انه احكى كثير بقول بدك تحكي
شو بدك تعرفي؟ اسألي السؤال. شو بدك تعرفي؟ أنا بكت مستحيل. أنا شو هذا like دفش شفت لك حكي كثير. معلش هيك بلاد. بس it was strange for me. بس هي ما كنت يعني متعود حبيبي يعني على الاشياء هيك. حبيبي انا كنت جاي من الجامعه يا يوسف كمان. Oh yeah, so ما it was a شاء big الله. deal. Yeah, it was a big deal. عنه بكن دارس من الجامعة وشو الناس بيقولوا ما شاء الله عنه حلو وابصر شو ما خلص بنشوفه بس مشان ابوي. يعني معنيش حلو بكي؟ ما شاء الله عنك منيح. بعدين صار نصيب الحمد لله. بس كان يستحي هسه بطل. يعني بطلت استحي. شو بكي يستحي ودائما عركان. شو بقيت خجول دائما. خجول. ونش على وجهي من العرق. نش على وجهي. ابوه can you believe it؟ انت تصدق لا انه والله والله مش مصدق. ابوي لو هذا بيعرف ابوي بالحقيقة هو دائما لازم يحكي، ما بيقدر يعني يوقف حاله ما بيقدر يقعد ساكت. احنا كنا بالكتير مواقف لما كنا برا وابوي بيصيح اشي يعني غريب او بيحكي اشي غريب صوته عالي. الحمد لله. بس عشان هيك انا بحبه كتير. هو بيضحك كتير. هو بس بيحكي لو اشي بيجي على مخه هو بيحكيها يعني غصب عن الناس حواليه. هذا اشي هو ما كان هيك دايما يعني من زمان. It's crazy. بقى هيك بس اول يومين ثلاث عبال ما خطبني بعدين صار قوي هيك. بعدين انت كنت بس تزوري فلسطين صح؟ يا رحنا هناك بس زيارة قعدت شهر ورجعنا هان. هاي بقت اول مرة روحت على بلاد. عندي سؤال يا ابتي. تفضل حبيبي. شو يعني اكبر سبب يعني عشان بدك تجيب الجرين كارد منها؟ لا ممكن تفسر الجرين كارد للمتابعين؟ شو الكرت الاخضر الجرين كارد؟ يعني عشان بده يعيش هون، عشان صعب لواحد يعيش بامريكا بدون الزواج. في ناس بيتجوزوا عشان بدهم يعيشوا هون. بسألك يا ابوي هذا السبب ولا لا؟ انا ما جيت مشان هالسبب. انا لما تخرجت من الجامعه كان كل بنات البلد اي واحد بدي اياها اخذها بس ما هم مش دارسين. شوفي يا امي ما شاء الله انت جوزتي يعني لاجمل واحد. هي از جود لوكينج حلو. اللي بيبقى في امريكا معناته ما شاء الله فهمان ومثقف مشان هذا السبب. يعني هل you fit each other. انتم ما شاء الله عنكم لايكين لبعض. اكيد. فانا بعرف اكيد انا ابنكم، انا بعرف القصه. انا يعني ما شاء الله عنكم كنت عندكم يعني حياه طويل مع بعض، واكيد في افراح وفي اشياء يعني صعب وفي كل شيء. بس الحمد لله احنا تعلمنا كثير منكم وانا واخواني، والحمد لله لسه انتم متجوزين مع بعض والحمد لله عايشين بالعافيه ان شاء الله. كمان 50 سنه يعني اقل شيء ان شاء الله. بعد هذا الفتره امي كنت هون لحالك صح؟ بعد ما خطبت جيت هان. ولما روحت هان قلت لامي انا بديش اتجوز. لا انا ما عرفت هذا الشيء. جيت هان وبعدين قاعد بيجي 4 أشهر ولحق. سحبتني في الحبلة. رحنا مع بعض انا وامي وابوي الحمد لله لفلسطين مره، وبعد هذا الكورونا بدنا نرجع ان شاء الله. ان شاء الله. بدكم تزوروا كمان مره فلسطين؟ طبعا خاص يا طبعا نزور فلسطين والاردن والسعوديه. بدي اروح على الرياض اخرى مره ان شاء الله. بدي اروح اشوف اصحابي هناك. ابوي بحب بده يروح على بلاد كتير. امي اكيد بدك بس مش كده. لا انا بحب ازور. هو بحب يروح يعيش هناك بس انا ما بقدرش اعيش. انا وابوي بدنا نعيش هناك بس خلص لو احنا ان شاء الله بنقرر بالمستقبل بنجيب امي معنا وخلص معنا. وين ما بروح ابوك اروح معه طبعا. سبحان الله. زي ما حكيت لكم انا وابوي بدنا نزوركم قريبا ان شاء الله. الله اعلم لو امي بتيجي يعني بالمستقبل. بس وابوي وامي الحمد لله على سلامتهم. اخذوا هذا الفاكسين. شو اسم الفاكسين؟ هذا طعم. وانا بعد بكره ان شاء الله بدي اجيبه كمان. وخلص انا بعرف في كتير ناس اللي ما بدهم يعملوا هذا بس يا خلص بدنا ناخذها بدنا نرجع على الحياة العادية ان شاء الله. بشوفكم انا ان شاء الله. وكمان بدي بس احكي انا ما بعرف اللي حكيت هيك بيفور. بس لما انا وابوي رحنا على سعودية كلنا بمطعم ماما نورة شاورما. يا الله والله عندك انت ما شاء الله ذاكرتك قوية. منك ومن امي. بس صح ابوي كان كتير ذكي الشاورما صح؟ ولا حبيته. ان شاء الله بنرجع لكم ان شاء الله. وصاحبي طلال فيس فايروس هو ان شاء الله بتستنى فينا كمان. بدي اتعرف على فيس فايروس. والله انا حبيته ان شاء الله نبسط احنا وياه ان شاء الله. خلص هذا القصة الحب تبع ابوي وامي. وسألت قصة الحياة والحب.
وسألنا أمي يعني أسئلة، وهسه تعرفنا عليها وعلى أبوي، وإن شاء الله بيرجعوا إن شاء الله بالمستقبل في مقاطع بالمستقبل إن شاء الله. لو ان شاء بدكم، الله. لو انتم بدكم تشوفهم اكبس اللايك بutton، سبسكرايب، كل اشي. شكرا كثير يا امي وابوي، انا مقصر فيك معكم. لا استغفر الله، أكيد. احنا اي شيء. عندي طربوش، أي خدامة. انا عندي طربوشين هسه الكم، واحد صغير وواحد كبير الكم ان شاء الله. شكرا لوقتكم، وان شاء الله وقت. بنشوفكم يا ناس. بدي اطلب منكم مشان الله لو سمحتوا ادعي لهم. هذه ادعوا لهم، ادعوا لهم. لسه ما بعرف عربي. ادعوا لهم ان شاء الله، الله يطول بعمرهم. يلا بنشوفكم ان شاء الله. سامحوني كمان عشان انا طولت عليكم. شو هسه شهر راح وما عملت مقطع، سو هسه رجعنا ان شاء الله بدنا ننزل كمان مقاطع يعني كل ثاني يوم، الله اعلم. ان شاء الله خير. انا والله كثير مشغول مع الاجتماعات، بس ان شاء الله بدي احاول. شكرا ابوي وامي، شكرا بحبكم. حبيبي. بنشوفكم يلا بكره ان شاء سلامات. الله. ان شاء الله حبيبي. ان شاء الله. يلا سلام عليكم. وللآخر مرة بالمقطع على طربوشي، عملوا سبسكرايب، ابعت الفيديو لاصحابك، اكبس اللايك بutton، وصلوا على النبي يا شباب. وبنشوفكم ان شاء الله بكره وكمان بالجنة ان شاء الله. ادعي لنا. السلام عليكم.